طلعت من الخيم والقوم. ابو فاضل عندك علم؟ طلعت من الخيم والقوم كلها تناشد علي، ناس تقول اخت عباس وناس تقول مو هي. هاي زينب تدنت للزلم والخيل، وشفت واحد يصد لي، عرفنا اختك يا ابو فاضل وبيد مسوي ابو شي. صعبة على زينب. ايه طلعت من الخيم والقوم كلها تناشد علي، ناس تقول اخت عباس وناس تقول لا مو هي. تدنت للزليم، شلون يوم على زينب. ايه تدنت للزلم والخيل، وشفت واحد يصد ليا ليا ليا، عرفنا اختك يا ابو فاضل وبيت مسوي ابو شي. قلت لا انا الكفن الحيد، قلت لا انا يا انا يا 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 قلت لا انا الكفن الحيد، نكرني وقال مسبيه يا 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 جهل قدر وضحك يمي وقال لي اصبحت مسبيه. صعب على زينب هاي المرأة العزيزة الجليلة. إيه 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 جهل قدري وضحك يمي ويقل اصبحت مسبيه، الحكي وضحكات تأذني. الله يساعد قلبه الزينب. الحكي وضحكان تأذني وحسن رمح بيا يا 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 تمني يا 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 تمنيت الزمان يعود، آية تمنيت الزمن يرجع وتصد بالعين لشوية شوية واشوف بيرغك يصفيق. إيه هاي رايت ابو فاضل، واشوفن بيرغك يصفيق، واشوف الحرم كلهن بك محمية. هاي بيا وقت صارت الغريب يشوف علوية. ما يصير بنات رسول الله يا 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 هاي بيا وقت بيا وقت بيا وقت صارت الغريب يشوف علوية. بها ماي بها يا ماي العمد صوبني يا زينب. يجاوب ابو فاضل، ها شو يقولها؟ يقولها العمد صوبني يا زينب، بها ماي طحت وانظر على خيامي، طحيت وانظر على خيامك، بهم ماي جربت الخالية وماكو. شلون ارجع زينب؟ ها جربت خالية وماكو، بها ماي بها ماي عذرين قطيعة اثنين دي، هي عذريني عذريني قطيعة اثنين، هي ندي. إلى الشاعر رعد الشريخي أغاتي، خدمة وجاه مو بس بحياتي. خادم الحسين أنه يكون مخلص، يكون يعرف نفسه مراقب، لأن فشلم للحسين يجوا يقولوا له أنت يا خادم الحسين مذنب، ويجي يقولوا له هذا خادمك أذنب، هذا خادمك استغاب، هذا خادمك عمل شيء. فشله من الحسين، شلون راح نواجهك أبا عبد الله؟ بيا وجه شلون نقول له خدمة وجاه؟ مو بس بحياتي خادم وافتخر، حتى بمماتي وبثوب الخدامة حققت امنياتي. ان شاء الله انا واياك ان شاء الله نكون خدام مخلصين. اي والله بجاهك سيدي يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، خدمة وجاه مو بس بحياتي خادم وافتخر حتى بمماتي، خدمة وجاه مو بس بحياتي خادم وافتخر حتى بما. الله يبارك بعمرك. وبثوب الخدامة حققت أمنية. إلهي بالحسين يا الله أن تأخذ بحوائجنا، أن تشافي وتعافي جميع المرضى المنظورين يا الله. شد حيلك نشمي وياي، خدمة وجاه مو بس بحياتي خادم وافتخر حتى بمما، خدمة وجاه مو بس بحياتي، خدمة وجاه. الله الله خادم وافتخر، فدوى روح لك ابو علي، عيد عيد، خدمة وجاه مو يا الله، اي خادم وافتخر. هلا هلا، وبثوب الخدامة وبثوب الخدام ان شاء الله حققت منيا. موقفي الطف بضميري ودم للموقف نذرته، موقف الطف بضميري ودم للموقف نذرته، ونذريت عمري وحياتي بس للحسين وخدمته، واكثر من اهلي وعمامي اسم محفوظي اسم محبوبي حفظته، لما اخدمه قرريت شهرة وثمن ما دوريت، انا بخدمته تفاخريت، حسين تكفيني نظرته، نظرة منك ابا عبد الله. شسوى الدنيا تسوى الدنيا كلها والعوالم، شنو لما فاطمة سجلني تسوى الدنيا كلها، تسوى الدنيا كلها والعوا، لما فاطمة لما فاطمة، وبهاي الخدامة وبهاي الخدام حققت امنياتي، حققت امني، خدمة وجاه خدمة وجاه مو فدوة فدوة اروح لك، خادم وافتخر خادم وافتخر. عيدها عيدها وسمع صاحب الزمان، خدمة جاه مو يا الله خادم وافتخر، اي وبثوب الخدام الله حق للعقيل. على عيني شاعرها السيد علي الموسوي. للعقيدة حسين ضحى باغلى ناسه وضحى نفسه، للعقيدة حسين ضحى باغلى ناسه وضحى نفسه، خدمته واجب علينا وغايب الما حضر درسه، واللي خدمه ينول رفعه بدنيته الوادم تقدسه، وينول رفعه ومنزله بالحشر عند رب العلا، خادم شبل عقد الولا، نار باكر ما تمسه، نار باكر ما تمسه، والراد بعقيده يخدم حسين، خل ياخذ دروس من ام البنين، والراد بعقيده يخدم حسين، خل ياخذ دروس من ام البنين. هسه انا وياك متفقين شيخنا لولا؟ ويحصل وسامه حققت منيا، خدمة وجاه ما اريد، خدمة وجاه مو بس خادم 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 وافتخر، اعد فد روح لك، خدمة وجاه مو الله، خادم وافتخر، وبثوب الخدامة وبثوب الخدام حققتم، يربح عنده علاقة ويا الحسين وقضيته، يربح اللي عنده علاقة ويا الحسين وقضيته، بالعشيق والحب تشوفه عابسية مرجعيته، واحلى ما بيها الخدامة بالخدامة صافنيته، حمزة الزغير من عمن مخلص نسولف بي علين، شي حمزة ما دور ثمن، تشوفه ما تباقي صيته، مرحومين خدامي المنابر هم القدسوا هاي الشعائر، مرحومين خدامي المنابر هم القديسوا هاي الشعائر، اللي يخلص بالتزامه حققت مني، يلا فدوى روح لك، خدمة وجاه مو خادم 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 اي مو بس رادود شاعر، لا والله عيده عيده، خدمة وجاه خادم وبثوب الخدامة وبثوب الخدام حق بلا شروط انطل حبيبك هو قدم لك وريده، بلا شروط انطل حبيبك هو قدم لك وريده، خلي الرادود صوتك يعلى للثورة المجيدة، وشاعر أهل البيت تجري على الزهرة بالقصيدة، بلا شروط انطل حبيبك. صوتك يعلن الثورة المجيدة، وشاعر اهل البيت اجرى على الزهرة بالقصيدة. عون الخطيب اللي سعى والخادم لها المدمعة، وناع المصيبة لو نعى الفقد الحسين وعضيده. عاشر لو صريت ولو صريت اول، شنو الفرق؟ عاشر، اول، ثاني، ثالث، 100,000، انت شنو اسمك؟ هنيالك انت من تسجل في سجل الزهراء خادم للحسين، يعني هاي تكفي. عاشر لو صريت ولو صرت اول، كلها بدفتر الزهرة مسجل، عند امي الامامة حققتم ان شاء الله خدمة وجاه خدمة. خادم وافتخر وبثوب الخدامة وبثوب ان شاء الله حققت مني. غالية اللي عنده دمعته خل يرخص هالحبيبة، حبيبي عندك ترخص له دمعتك، او افضل ما بالوجود ما بالكون هو الحسين. الله، حسين حسين حسين، كلمة حسين هي تريح القلب. كيف هو الحسين؟ غالية اللي عنده دمعته خل يرخص هالحبيبة، وكل قلب شيع وموالي يشارك المهد بن حيبه. لأبكين عليك شنو؟ بدل الدموع دمع. غالية اللي عنده دمعته خل يرخص هالحبيبة، وكل قلب شيع وموالي يشارك المهدي وين ابن حيبة. على المصيبة اللي جرت بالطاف ما مثلها تمر مصيبة، على المصيبة الله، على المصيبة اللي جرت بالطاف ما مثلها تمر شنهي مصيبة. هل دمعك الوجه السمه لحسين انصب ما تمي واس الزكية فاطمة، وصيح زينب يا غريبة. الحسين وأيام الحسين زينب ها اي واس الزكية فاطمة، شلون بقت زينب يوم عاشر من محرم؟ شلون تطلع تفتر تلم الأطفال والنساء جمعتهن في وين؟ بمكان خيمة ماكو، احترقت، تتعثر وين؟ بالجثث. ايه وصيح زينب يا غريبة. والخادم يا من تريد الحقيقة صيح حسين للباري طريقة، وبدرب السلامة حققت نياتي لبيت لابت لابت روح من الهضم بالشام. هناك الشام سوى زينب، ايه راح حج نصر. شلون شفت زينب هناك؟ شلون شفتها بالغربة؟ مرقدها اكو احد يمها؟ ها اكو اقارب اخوة؟ ها روحي روحي، الله يساعد روحك زينب، والله يساعد قلبك. والله لو نقرالك بكل طور وبكل لهجة ما نوفيك، ها حسرة من حسرات قلبك سيدتي. لابت لابت روح من الهضم بالشام. لا بيت لا خيمة تصفني، لا خيمة تلمني، صفنت ما عندي لا خيمة لا خيمة التلمني صفت، لا بيت لا بيت، انا رديت لا اخوان، لا بيت تسلين عقب موتة رقية، يا تسليني عقب موتة يا موت رقية، اخوتي الفارقوني وجفوني. اخوك اذا يعوفك تنهضم تنكسر، ها تظل تنتظر جيته، تظل تنتظر من عنده اتصال، ها يوصل لك خبر اشحال زينب وهي رأتهم بأم عينها، ها يقتلون يذبحون رؤوسهم فوق الرماح، ها اخوت الفارقون وجفون. الدمع نار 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 بفقدهم، الدمع نار بفقدهم، وجه جفوني وجه جفوني. انا بديوان تالي انا زينب، ها انا بديوان تالي وجفوني وكل الناس تتفرج علي. وينك ابويا علي؟ على عيني حجي نصر خادمك شاعرهن عقيل الحسناوي. وجفوني وجفوني اخوتي الفارقوني يا علي يا ابويا، اخوتي الفارقوني وجفوني وجفوني، الدمع يا رب فقدهم، الدمع نار نار بفقدهم، وجه جفوني. انا بديوان تالي سيدنا معذرة ها ايه من عمتك زينب، انا بديوان انا بديوان تالي وجفوني وكل الناس تتفرج يا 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 جعلي يا. الله يحفظكم، الله يقضي حوائجكم ان شاء الله، الله ياخذ بحوائجنا ان شاء الله ويثبتنا ان شاء الله على هاي الخدمه الحسينيه. هسه العده حاجه يوقف على حيله ويلطم ان شاء الله العافيه.